أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن جميع المؤمنين وإمام المتقين ولي الله مسيح رسول الله وخليفته بلا فخر أشهد أن جميع المؤمنين وإمام المتقين أولياء الله مسيح رسول الله وخليفته بلا فخر حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر